يعني حتى في احد ملبسك ياسا، مو انت اللي مختاره. okay شكرا بوتيك تور انكم لبستوا صديقتي الجميلة ياسا. بس لبسوني على كيفي يعني، شنو انا ابي سووا لي. انت دائما انت عنيدة. اي ما اعرف. الو، مساء الخير. مساء النور ابتسام، يلا شوفي معانا هالصورة. okay. منو هذه؟ صابرين. منو؟ هذه نازل لها الحين في ال social media فيديو متراقعه مع مذيعه على سالفة الحجاب، وانتي ملك انتي. انا محجبة مش محجبة، انتي مالكش دعوه غنت بيا. حق الاطفال. سوت شخصية ام كلثوم. اختفت فترة من عقب ام وجهها كلثوم جميل، وردت. ادائها جميل، تمثيلها جميل. اختفت من عقب ام كلثوم. مصرية. ايه. اي اختفت من عقب ام كلثوم وردت. وهذا وجهها ما تغير، لو 100 سنة عمرها هذا وجهها. هذا وجهها كذي نسي. لا مو انت واي يمك كشبرت حيلك. خلص الوقت. الممثلة صابرين. صابرين، بس يلا. خلص الوقت، انا اسفه، يلا مع السلامة. يلا. يا قولي الو.